ما هو أضخم حيوان روضه الإنسان؟ الحصان، الفيل. الفيل. يأكل الجزر الأرنب أم القطة؟ الأرنب. يأكل قصب السكر دب الباندا أم الدب القطبي؟ الباندا. تستخدم لسانها في صيد فرائسها السلحفاة أم الحرباء؟ الحرباء. طائر لديه ريش ملون وجميل معروف بغروره البلبل أم الطاووس؟ الطاووس. يستطيع أن ينام في وضع الوقوف الحصان أم الكلب؟ الحصان. يستطيع أن يفتح فكه العلوي ولا يستطيع إخراج لسانه. التمساح أم الثعبان؟ التمساح. يأكل اللوز والبندق الصقر أم السنجاب؟ السنجاب. ماذا يسمى صوت الكلب؟ نباح، صياح؟ نباح. ماذا يسمى صغير البقرة؟ عجل أم حمل؟ عجل. ماذا يسمى صوت الجمل؟ رغاء أم نهيق؟ رغاء. يقطع ذيله عندما يشعر بالخطر السحلية أم الوزغ؟ الوزغ. ماذا يسمى صوت العجل؟ خوار أم عواء؟ الخوار. حشرة صديقة للفلاح حيث تخلص النباتات من الآفات الضارة الدقسوقة، الجرادة؟ الدقسوقة. من البرمائيات السمكة أم الضفدع؟ الضفدع. ماذا يسمى صوت الحمار؟ شهيق أم نهيق؟ نهيق. يضع البيض على الأرض ويحميه البطريق أم السلحفاة؟ البطريق. ماذا يسمى صوت الذئب؟ ثغاء أم عواء؟ عواء. طائر لونه أسود وذكر في القرآن الصقر أم الغراب؟ الغراب.
ماذا يسمى صوت البلبل؟ تغريد أم هدير؟ تغريد.